تعال نشوف التحليل الكامل ما بعد نهاية مباراة تونس والسويد. طاب صباحكم بكل خير مشاهدينا الأعزاء. هذا الصباح هو لم يكن جميلا لمنتخب تونس ولا لعشاق الكرة التونسية بهذا الأداء المتواضع الهزيل ربما لمنتخب تونس بهذه الخسارة ب5 أهداف من هذا منتخب السويد. أكيد أنه منتخب محترم، أكيد أنه منتخب يضم مجموعة كبيرة من النجوم، تقريبا 7 لاعبين تشكيل أساسية في البريمير ليج. أكيد أنه منتخب قوي، لكن صعب أن نبرر الخسارة بهذه النتيجة وبهذا الأداء لتونس. أكيد منتخب قوي ويستاهل الانتصار، لكن أنت ذكرت في أول الكلام مباراة تاريخية للعياني، وأنا أقول لك مباراة كارثية للمنتخب التونسي حقيقة. يعني المردود كارثي، تغييرات انتحارية. يعني نقول للمدرب واللاعبين يعني تيشيرت تونس ما يستاهل الأداء هذا حقيقة. يعني عندي يعني من عمري لا شفت مباراة سيئة وكارثية بالطريقة هذه. يعني أخطاء دفاعية، أخطاء فردية، تغييرات انتحارية، كثير من اللاعبين في غير مراكزهم. يعني بعد 3-1 يتم إخراج تقريبا نص الملعب كله، خيرة سخيري، وإدخال لاعبي يعني هجومية. بعدين تقبل هدف الرابع والخامس. يعني احنا في كأس العالم، والتيشيرت هذا وراه جمهور، وراه بلد كامل، وراه لاعبين، وراه يعني ناس اللي تبع فيه وفايقه مصلحة تتفرج. اكيد انه يعني حقيقة يعني الفريق قام مباراة كارثية. المدرب في اختياراته من اول مباراة محمد، يعني اول مرة نشوف مدرب يدخل فريق دفاعي بدون مهاجمين. سعد لاعب هانوفر 96 لاعب اروق، بن سليمان لاعب نص ملعب. يعني كيفاش تحب تكسب مباراة وتهدف بتلك الاختيارات؟ يعني بعدين تخرج نص الملعب كله. يعني حقيقة صعب يعني باش نوجد تبرير المردود هذايا. 9 أهداف في مباراتين، 5 ضد بلجيكا و5 لنا 10 أهداف. هذا كثير على تونس وكثير على مدينة تونس. واعتقد انه ما فيش 5-0 مع بلجيكا، 5-1 مع السويد. استقبلت 10 سجلت هدف واحد. فأنت اليوم في المركز الأخير بفارق الأهداف، فرق واحد الذي لم يحقق أي نقطة حتى الآن في الجولة الأولى، 0 نقاط، ناقص 4 على مستوى الأهداف. وأمامك مباراة أمام اليابان ومباراة أمام هولندا. أصلا صعب والله. شوف الحقيقة صعيب ندخل في الحسابات، لأنك لازم ساعة تراجع. ليش المردود هذا؟ ليش الاختيارات هذه؟ ليش انت ماخذ 3 مهاجمين وتلعب بدون مهاجمين؟ يعني انا نحب نفهم. يعني المدرب عنده في اختياراتك في الليسته بتاعك عندك 3 مهاجمين، وتقوم تدخل مباراه اولى ضد منتخب السويدي اللي يعتبر اضعف ما بين يعني مقارنه بهولندا واليابان، وتلعب بدون مهاجم. صعب اني افهمها حقيقة. لازم تفسير كيف يفكر المدرب هذا، مع كامل احتراماتي ليه. يمكن يعني هو لاعب سابق، هو تونسي، هو لكن على مستوى الاختيارات لم أفهم، ولم أفهم لماذا معناتها تصرف بهذه الطريقة، وخاصة بعد قبول الهدف الثاني والثالث. يعني يتم إخراج السخيري، وهذه عملية انتحارية. أنت كنت اليوم كنا نقبل أكثر حتى من 5 أهداف، والحمد لله يعني فما يعني فرص في ضاعت. لكن حقيقة يعني غريب الأمر، ويعني لازم مراجعة كبيرة. لماذا تكلمت فيها محمد من كأس أفريقيا؟ تغيير المدربين، تغيير سامي طرابلسي، وقبل سامي طرابلسي، هذه كل يعني أمور تعتبر في الوقت الحاضر ثانوية. كنت مع استمرار سامي. وين اللي يفرق؟ سامي خسر مباراة واحدة ضد نيجيريا 3-2. صحيح. يعني تونس كانت تكلمت على 10 مباريات تصفيات، مش دافع على سامي، لكن مشاكلنا أكثر كثير من تغير مدرب. لكن حقيقة اللي شاهدته اليوم أكثر يعني بديهيات كرة قدم. أنت عندك مهاجمين وتلعب بلاعب من نص ملعب في الهجوم وتحب تكسب مباراة، صعب. تعليق تاريخي في الاستوديو بعد نهاية مباراة تونس والسويد.
تونس هو أفضل وأهم إيجابيات المنتخب التونسي في الشوط الأول، توقيت ممتاز للعودة. صحيح محمد، العشر دقائق الأخيرة أو بعد تسجيل هدف رقيق يعني أمل رجال المنتخب التونسي. حقيقة قبل الهدف التونسي لم نشاهد الكثير من المنتخب التونسي. طبعا اتناب في اللعب الدفاعي، ليس لدينا حلول هجومية، وهذا ما نعيبه على المدرب وعلى الإطار الفني. يعني مباراة كأس مبالغة في التراجع، مبالغة يعني ما هي الحلول الهجومية؟ لم نشاهد ولو حل هجومي، حتى الهدف سجل عن طريق عرضية من مدافع. فصعب انك تكسب مباريات، صعب كانك تهدف ضد منتخبات في مستوى هذا. لابد ان العياري يسجل ويعتذر. وتسالنا سابقا عن المواهب اللي من اصول تونسيه موجوده في اوروبا، هذا واحد من المواهب اللي ضاعت على تونس. اكيد، واحنا تكلمنا عن الموضوع هذا قبل انطلاق الشوط الاول. صحيح، يعني المواهب ضايعه، يعني متواجده في كل انحاء العالم، في اوروبا، في المنتخب السويسري متواجد تونسي، في المنتخب السويدي متواجد تونسي، في المنتخب الفرنسي الالماني. يعني هذا كل طبعا حديث على استخدام المواهب وعلى كيفيه اقناع المواهب هذه للاعب المنتخب التونسي. شوفوا المنتخب المغربي تقريبا 11 لاعب كانوا متواجدين ينشطوا في اوروبا، مولودين في اوروبا. هذا مش متواجد في المنتخب التونسي، لكن الوجه اللي ظهر به المنتخب التونسي خاصه في ال40 دقيقه الاولى حقيقه، خاصه على المستوى الهجومي. هنا يعني عرضيه ممتازه وراسيه ممتازه، مميزه، عرضيه مميزه من حنبال ورقيق، يعني لاعب صغير السن ومستقبل المنتخب التونسي. لكن على المستوى الهجومي مره اخرى لابد ان نكون اكثر اندفاع في الهجوم، لازم نعطي حلول اكثر للهجوم. ممكن في الشوط الثاني يعني لابد ان يعطي حلول هجوميه اكثر لتسجيل الاهداف ولصنع فرص. دعونا نستمع للسيد مايكل الهافلي مساعد السيد صبري لموشي مدرب منتخب تونس متحدثا بين الشوطين. مايكل هيفلين، what you can say about the ماذا عن الشوط الأول ونتيجة الشوط الأول بواقع 2-1؟ النقطة الإيجابية هو أننا عدنا في نتيجة بواقع 2-1. المباراة متقاربة في الدقائق الأخيرة. إذا لعبنا في وسط الميدان، هم لعبوا على الهجمات المرتدة، كنا ندري أنهم أقوياء على الهجمات المرتدة، ولكن حانت فرصة تسجيل هدف وكنا نعرف وأننا سنعاني بعض الشيء. إذا البداية لم تكن جيدة، ولكن العودة بالهدف يمكن أن يحفزنا في الشوط الثاني. اسمعنا السيد مايكل تحدث عن تكافؤ يمكن في الدقائق الخمسة الأخيرة. قبل ذلك كانت السيطرة واضحة على المنتخب التونسي، وقال توقعنا أننا سنعاني، كأن المنتخب دخل بفكرة واحدة، الدفاع فقط والاعتماد على المرتدات. في مبالغة فعلا في التراجع. صحيح، ممكن احترام مبالغ فيه للمنتخب السويدي. صحيح يمتلك إمكانيات أفضل من المنتخب التونسي، ضم عناصر جيدة، ولكن كان في مبالغة. كنا نتمنى المنتخب التونسي يكون أكثر تماسك، خصوصا في 20 دقيقة الأولى. أيضا الحارس لم يكن موفق بصراحة في الهدفين، يعني في الخروج في الهدف الأول، وأيضا في بالذات في الهدف الثاني. كان يمكن تصدي، يعني هذا التفاصيل صغيرة تفرق مع المنتخب. أنت تلعب في كأس عالم، يعني كنا نتمنى يكون حضوره أفضل من الشوط الأول في الهدفين. يعني كان تركيزه ما كان جيد. شوف الخروج في الهدف الأول وأيضا في الهدف الثاني، يعني هذه التفاصيل تفرق في مثل هذه المباريات. المنتخب التونسي ممكن في ال5 دقائق الأخيرة تحرر نوعا ما، بدأ شوي يجاري المنتخب السويدي. ممكن الاحترام المبالغ فيه ما يكون جيد في بعض المباريات. المنتخب التونسي الآن عنده فرصة، سجل هدف الأول في توقيت جيد، تحفز العودة في الشوط الثاني بشكل أفضل من الشوط الأول. صحيح المنتخب السويدي يمتلك عناصر جيدة قادرة على صنع الفارق في مثل هذه المباريات، ولكن في إمكانية أن المنتخب التونسي يعود في مثل هذه المباراة. هذه شيء ممكن. نحب أن نعلق على الهدفين. احنا لعبنا ب3 لاعبين في محور الدفاع لحسن التغطية، والهدفين كان ما فيش تغطية دفاعية على مستوى في عمق الدفاع. صحيح حارس المرمى كان عنده جزء كبير من الخطأ، لكن على مستوى التغطية لم نكن حاضرين. شوف هنا 1 ضد 1 الطالبي يعني يتواجد. احنا لعبنا ب3 مع تكثير التغطية على في المحاولات 1 ضد 1 لم ننجح. محمدي، الشماخ يتحمل المسؤولية في الهدفين في رأيك؟ الشماخ مع المدافعين
كريم اتكلم على طلب. لو شوف محمد خاصة هدف ايزاك الشامخ كان ممكن يتصدر الكرة، خاصة الهدف الثاني. لكن لو تشوف ده طبعا الكوميونيكيشن اللي اتكلمنا عليها في قبل بداية المباراة ما بين. في النهاية ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة وتصلي على النبي. سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته.